السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا. اللهم إنا نسألك من فضلك وجودك وكرمك، ونسألك اللهم أن تهدينا وأن تهدي بنا وأن تجعلنا سببا في من اهتدى. هذا هو مجلسنا 32 من شرح كتاب سفينة النجاة فيما يجب على العبد لمولاه. كنا في الدرس الماضي قد فرغنا من الكلام عن شروط صحة القدوة، وعرفنا أن المقصود بالقدوة يعني الاقتداء أو الائتمام، وذكرنا أنه يشترط جملة من الشروط. بعض هذه الشروط لا بد منها في المأموم، والبعض الآخر لا بد منها في الإمام، وبعض هذه الشروط لا بد منها في الإمام وكذلك في المأموم. فرغ المؤلف رحمه الله من الكلام عن شروط القدوة، فشرع بعد ذلك في الكلام عن صور القدوة، فقال رحمه الله تعالى: فصل: صور القدوة 9 تصح في 5، وذكر هذه ال5. يعني أن اقتداء المأموم بالإمام له صور. بعض هذه الصور صور صحيحة، والبعض الآخر هو غير صحيح. طيب، نريد ضابطا نعرف به ما تصح به القدوة وما لا تصح به القدوة. فنقول: إذا كان الإمام أكمل أو كان مساويا للمأموم صحت القدوة. إذا كان الإمام أكمل أو مساويا للمأموم صحت القدوة. أما إذا كان الإمام أنقص من المأموم ولو احتمالا لم تصح القدوة. أما إذا كان الإمام أنقص من المأموم ولو احتمالا لم تصح القدوة. هذا هو الضابط عندي في هذه المسألة. والمؤلف رحمه الله تعالى تكلم في 9 صور، ذكر منها أنها تصح في 5 وتبطل في 4. كل الصور التي هي صحيحة مما ذكره المؤلف رحمه الله سنجد أن الإمام أكمل أو مساوي للمأموم، وكل الصور التي ذكر أنها غير صحيحة سنجد أن الإمام أنقص من المأموم ولو على وجه الاحتمال. فالصورة الأولى أو الحالة الأولى فيما لو كان الإمام ذكرا. لو كان الإمام ذكرا، خذ هذا الضابط: إذا كان الإمام ذكرا صحت القدوة مطلقا. إذا كان الإمام ذكرا صحت القدوة مطلقا، لأن الإمام إذا كان ذكرا فلا يخلو إما أن يكون المأموم ذكرا فيكون الإمام ذكرا وكذلك المأموم فالقدوة صحيح، أو يكون الإمام ذكرا والمأموم أنثى، وأيضا هنا تكون القدوة صحيحة. أو يكون الإمام ذكرا ويكون المأموم خنثى، أيضا تكون القدوة صحيحة. ولهذا قلنا: إذا كان الإمام ذكرا صحت القدوة مطلقا. لماذا؟ لأنه إما أن يكون الإمام أكمل أو هو مساوي للمأموم. طيب، نفترض أن الإمام كان أنثى. لو كان الإمام أنثى فتصح القدوة في صورة واحدة. ما هي هذه الصورة؟ هذه الصورة فيما لو كان المأموم أنثى كذلك. فيما لو كان المأموم أنثى يعني تحقيقا يقينا. وباقي الصور لا تصح فيها القدوة. طيب، لو كان الإمام خنثى، أيضا لو كان الإمام خنثى لا تصح القدوة إلا في صورة واحدة، وهي إذا كان المأموم
أنثى يقينا، إذا كان المأموم أنثى يقينا. فإذا إذا كان الإمام ذكرا صحت القدوة في جميع الأحوال مطلقا. إذا كان الإمام أنثى صحت القدوة في سورة واحدة، فيما لو كان المأموم أنثى يقينا. لو كان الإمام خنثى تصح أيضا القدوة في سورة واحدة، فيما لو كان المأموم أنثى يقينا. بهذا يتلخص لنا كل ما سيذكره المؤلف رحمه الله تعالى هنا في هذا الفصل. يقول رحمه الله تعالى: فصل: صور القدوة من حيث الجنس 9، يعني لا غير. قال: تصح في 5: قدوة رجل برجل. لماذا؟ للتساوي، فهنا تصح القدوة بالتساوي. وقلنا إذا كان الإمام أكمل أو كان مساويا للمأموم صحت القدوة، فهنا يقتدي رجل برجل فالقدوة صحيحة. قال: وقدوة امرأة برجل، أيضا هنا القدوة صحيحة. لماذا؟ لأن الإمام أكمل من المأموم، لأن الإمام هنا رجل والمأموم امرأة. قال: وقدوة خنثى، يعني أيضا القدوة هنا تكون صحيحة. لماذا؟ لأن الإمام رجل والمأموم خنثى، والخنثى عندنا احتمالان: إما أن يكون رجلا فتصح القدوة، وإما أن تكون أنثى فأيضا تصح القدوة. طيب، قال رحمه الله تعالى: وقدوة خنثى برجل. قال: وقدوة امرأة بخنثى. وقدوة امرأة بخنثى أيضا تصح هنا القدوة، لأن الخنثى هذا اللي هو الإمام إما أن يكون رجلا فيصح للمرأة أن تقتدي به، وإما أن يكون أنثى فيصح أيضا للمرأة أن تقتدي به. فلو كان الإمام خنثى والمأموم امرأة أيضا صحت القدوة في هذه الحالة. قال: وقدوة امرأة بامرأة، وذلك لاستوائهما. ثم قال رحمه الله تعالى: وتبطل في 4. وتبطل في 4 يعني في 4 صور. قال: قدوة رجل بامرأة. لماذا تبطل القدوة هنا؟ إيه سبب بطلان القدوة؟ مخالفة في الدرجة، أو نقول هو أنقص، لأن هنا الإمام أنقص من المأموم. صحيح؟ ممتاز. قال رحمه الله: وقدوة رجل بخنثى. لماذا تبطل القدوة هنا؟ قدوة الرجل بالخنثى. لأن الإمام في احتمال. ممتاز، لأن الخنثى أنقص من الرجل احتمالا، لأن الخنثى أنقص من الرجل احتمالا، لأنه قد يكون امرأة. قال: وقدوة خنثى بامرأة. لماذا تبطل القدوة في هذه الصورة؟ أيضا يكون خنثى، ممكن في احتمال يكون رجل. ممتاز، الاحتمال أن يكون الخنثى رجلا، فلو كان الإمام امرأة ومن يصلي خلفه خنثى لا تصح القدوة في هذه الحالة، الاحتمال أن يكون هذا الخنثى رجلا، فحينئذ لا تصح هذه القدوة. قال: وقدوة خنثى بخنثى، يعني لو كان الإمام خنثى والمأموم خنثى أيضا لا تصح القدوة. وهذا مشكل ولا غير مشكل؟ ما رأيكم؟ لماذا عد المؤلف رحمه الله تعالى هذه الصورة مما لا تصح فيها القدوة؟ قدوة خنثى بخنثى. شيخ حسام اتفضل. الاحتمال يا شيخنا أن الخنثى الإمام يكون امرأة والخنثى المأموم يكون رجل. ممتاز، هذا هو. العكس. ممتاز، هذا هو الاحتمال، أن يكون الإمام امرأة والمأموم رجلا، فلهذا عد هذه الصورة من جملة الصور التي لا تصح فيها القدوة. ممتاز جدا، أحسن الله عليك. فرغ المؤلف رحمه الله من هذا الفصل، فشرع بعد ذلك في فصل آخر تكلم فيه رحمه الله تعالى عن صلاة المسافر. فيتكلم في هذا الفصل عن رخصتين من رخص السفر، وهما الجمع والقصر. بدأ رحمه الله تعالى بالكلام عن الجمع ولا الكلام عن القصر؟ بدأ بالكلام عن ماذا؟ عن الجمع. بدأ بالكلام عن الجمع. الجمع نوعان: النوع الأول وهو جمع تقديم،
النوع الثاني وهو جمع تأخير. ما هو جمع التقديم؟ جمع التقديم هو أن يصلي الثانية في وقت الأولى، أن يصلي الصلاة الثانية في وقت الأولى منهما. طيب جمع التأخير هو أن يصلي الصلاة الأولى في وقت الثانية منهما. طيب نريد مثالا على جمع التقديم. مثال ذلك صلى العصر في وقت الظهر، فهذا يسمى بجمع إيش؟ هذا يسمى بجمع التقديم. طيب جمع التأخير أن يصلي الظهر في وقت العصر. فإذا الجمع يأتي على نوعين، جمع تقديم وجمع تأخير. طيب هذا بالنسبة للرخصة الأولى. الرخصة الثانية من رخص السفر وهو القصر. وما معنى القصر؟ القصر معناه أن يصلي المفروضات الرباعية ركعتين فقط. نعيد مرة أخرى، نقول القصر هو أن يصلي المفروضات الرباعية ركعتين. المفروضات الرباعية يعني الصلوات المفروضة، الرباعية يعني التي تصلى 4 ركعات، وهي الظهر والعصر والعشاء. فالقصر لا يكون إلا في هذه الصلوات: صلاة الظهر، صلاة العصر، صلاة العشاء. طيب بالنسبة لصلاة الصبح والمغرب هل فيهما قصر؟ لا قصر فيهما، إنما يكون القصر في هذه الصلوات فقط، في الظهر والعصر والعشاء، فيصلي هذه الصلوات ركعتين فقط. بدأ المصنف رحمه الله تعالى هنا بالنوع الأول من نوعي الرخصة الأولى وهو جمع التقديم، فقال رحمه الله تعالى: شروط جمع التقديم 4. شروط جمع التقديم 4، يعني إذا أراد أن يصلي العصر في وقت الظهر، أو إذا أراد أن يصلي العشاء في وقت المغرب، سواء كانت تامة أو مقصورة، فلا بد من توفر هذه الشروط. بدأ رحمه الله تعالى بالكلام عن الشرط الأول فقال: البداءة بالأولى. ما معنى البداءة بالأولى؟ يعني لا بد أن يبدأ بالصلاة الأولى صاحبة الوقت، لابد أن يبدأ بالصلاة الأولى صاحبة الوقت. فإذا أراد أن يجمع بين الظهر والعصر يصلي أيهما أولا؟ إذا أراد أن يجمع بينهما تقديما لا بد أن يصلي الظهر أولا، ثم بعد ذلك يصلي العصر. إذا أراد أن يجمع بين المغرب والعشاء جمع تقديم يصلي ممتاز، يصلي المغرب أولا ثم العشاء. طيب نفترض أنه عكس، فصلى العصر أولا ثم الظهر. التقديم ولا التأخير؟ كلام هنا عن جمع التقديم. عكس فصلى العصر أولا ثم صلى صلاة الظهر. ما حكم هذا الفعل؟ خلاف الأولى. طيب جيد. أحد عنده يعني إجابة أخرى؟ فنقول الظهر صحيح لأنه صلاها في الوقت صحيح. وأما بالنسبة لصلاة العصر فما حكم صلاة العصر التي صلاها أولا؟ نقول لو أنه تعمد هذا الفعل، يعني تعمد أن يصلي العصر أولا ثم بعد ذلك صلى الظهر، لو تعمد ذلك لم تصح صلاة العصر التي صلاها أولا. طيب نفترض أنه لم يتعمد ذلك وإنما فعل ذلك ناسيا مثلا، فماذا يصنع؟ أو ما حكم هذه الصلاة التي صلاها أولا؟ نقول لو كانت عليه فائتة كانت هذه الصلاة التي صلاها قضاء لهذه الفائتة التي عليه. إن لم تكن عليه فائتة وقعت نفلا مطلقا. فهمنا كيف؟ وحينئذ يصلي العصر بعد ذلك. نعم. فإذا بنقول إذا عكس فصلى العصر أولا ثم صلى الظهر بعده صحت الظهر. وأما بالنسبة للعصر فحكم صلاتها أننا نقول لو فعل ذلك متعمدا لم تصح صلاته، لو فعل ذلك ناسيا مثلا فإنه تكون قضاء عما فاته
لو كانت عليه فائتة، أو تكون نفلا مطلقا إن لم تكن عليه فائتة. السؤال شنو؟ لو وجد مثلا جماعة صلاة العصر هل نعم، كيف شيء؟ لو وجد جماعة نعم في المسجد مثلا، وصل في المسجد يريد جمع التأخير. فجمع التأخير سيأتي معنا إن شاء الله بشروطه. فهمنا؟ طيب هذا الذي قلناه أيضا ينطبق على صلاة المغرب والعشاء. إذا أراد أن يجمع بين المغرب والعشاء فلا بد أن يقدم الأولى منهما وهي صلاة المغرب، ثم يصلي بعد ذلك صلاة العشاء. لو أنه عكس فبدأ بالعشاء أولا فنقول لو تعمد ذلك لم تصح العشاء، ولو لم يتعمد ذلك وقعت فائتة، إن كانت عليه فائتة وقعت عن هذه الفائتة، وإلا فهي نفل مطلق ويتعين عليه أن يعيد العشاء بعد أن صلى المغرب. طيب هذا هو الشرط الأول، أن يبدأ بالأولى منهما. قال ونية الجمع، وهذا هو الشرط الثاني في جمع التقديم، بمعنى أنه ينوي جمع العصر تقديما أو جمع المغرب تقديما، فهذا يتعين عليه جمع العصر تقديما أو جمع المغرب أو جمع العشاء تقديما، لأنه سيصلي العشاء في وقت الإيش؟ في وقت المغرب. ويشترط أن تكون هذه النية في الصلاة الأولى، لا بد أن ينوي ذلك في الصلاة الأولى. يعني إذا قام وأراد أن يصلي الظهر وكان قد نوى إنه يصلي العصر بعد الظهر جمع تقديم، فلا بد أن ينوي في أثناء صلاة الظهر أنه سيجمع بعد هذه الصلاة العصر، فلا بد من النية فين؟ في الصلاة الأولى. هل يشترط أن تكون نية التقديم مع تكبيرة الإحرام في صلاة الظهر؟ لا، هذا هو الأفضل خروجا من الخلاف، لكن لا يتعين عليه ذلك. لو أنه انتوى في أثناء الصلاة فإنه تصح، ولو قبل التسليم. المهم أنه هو لا يخرج من صلاته إلا وقد نوى جمع التقديم. فهمنا كيف؟ فينوي هذه النية في الصلاة الأولى صاحبة الوقت، فينوي مثلا جمع العصر تقديما مع نية الظهر عند تكبيرة الإحرام، وهذا هو الأولى، أو في أثناء صلاة الظهر. فإذا فرغ من صلاة الظهر ولم ينوي جمع العصر تقديما، ما الحكم في هذه الحالة؟ لم يجوز له الجمع، وفي هذه الحالة يتعين عليه أن يصلي العصر في وقتها. وكذلك الحال فيما لو أراد أن يجمع المغرب مع العشاء، يتعين عليه أن ينوي الجمع في الصلاة الأولى صاحبة الوقت، فإن لم يفعل ذلك صلى العشاء في وقتها. هذا هو المعتمد في مذهب الشافعية. في قول آخر في المذهب وهو فيه سعة، قالوا يجوز أن ينوي جمع التأخير بعد الفراغ من الصلاة الأولى. قالوا يجوز أن ينوي جمع التأخير بعد الفراغ من الصلاة الأولى، وهذا فيه سعة. يعني إذا نسي مثلا، كان جاهلا بهذه المسألة ثم علم أو تذكر، فيسع إنه ينوي ولو بعد الصلاة الأولى ويجمع جمع تقديم، فالأمر فيه سعة. لكن ما ذكرناه أولا هو معتمد مذهب الشافعي. الذي عليه العمل الثاني شنو؟ لا، الذي المعتمد والذي عليه العمل هو الأول، وهذا الذي عليه الفتوى. لكن بنحكي الخلاف أحيانا إذا كان الخلاف سائغا ومعتبرا، فيسع المكلف أنه يقلد هذا القول الثاني إذا كان فيه سعة وفسحة. نعم. قال رحمه الله تعالى والموالاة بينهما. وهذا هو الشرط الثالث لجمع التقديم. ما معنى الموالاة بينهما؟ الموالاة بينهما يعني أن يوالي بين الصلاة الأولى والصلاة الثانية، يعني يتابع بين الصلاتين، وذلك بألا يطول الفصل بين الصلاتين عرفا. ننتبه لهذه المسألة لأنها مهمة جدا. الموالاة بينهما يعني بين الصلاتين، وذلك بألا يطول الفصل بين الصلاتين عرفا، فلا يفصل بينهما زمن يسع فعل ركعتين بأخف ممكن. هذا هو ضابط التطويل الذي يفوت الجمع. لا يفصل بينهما زمن
يسع فعل ركعتين بأخف ممكن. فعلى ذلك لو أنه صلى الظهر ناويا جمع العصر تقديما، لو أنه صلى الظهر الصلاة الأولى ونوى في الصلاة الأولى أن يجمع العصر تقديما، ثم بعدما فرغ من صلاة الظهر قام فصلى سنة الظهر البعدية ركعتين، أو أنه ذكر الله عز وجل ودعا، أو أنه تكلم مع صديقه ومع أصحابه، أو فعل شيئا ما بقدر فعل ركعتين بأخف ممكن، هل يجوز له أن يجمع العصر بعد أن صلى صلاة الظهر؟ لا يجوز له في هذه الحالة أن يجمع العصر، فيتعين عليه أن يصلي العصر في الوقت. يبقى الشرط هنا أنه لا يطول بين الصلاتين، وضابط الطول الذي يفوت رخصة الجمع هو أن يفصل بينهما بزمن يسع ركعتين بأخف ممكن. نعم. قال رحمه الله تعالى: ودوام العذر. قال رحمه الله: ودوام العذر، وهذا هو الشرط الرابع من شروط جمع التقديم. ودوام العذر، المقصود بالعذر هنا يعني المرخص لجمع التقديم، يعني المرخص لجمع التقديم، فلا بد أن يدوم هذا المرخص أو هذا العذر إلى تمام الإحرام بالثانية. لابد أن يستمر هذا العذر إلى تمام الإحرام بالثانية. طيب ما هو العذر في جمع التقديم؟ لابد هنا أن ننتبه لمسألة، وهو أن الجمع وكذلك القصر من مرخصات السفر الطويل. فالجمع رخصة في السفر إذا كان طويلا. طيب ما هو السفر الطويل؟ السفر الطويل هو ما كان مرحلتين فأكثر، والمرحلتان 80 كيلو تقريبا، 80 كيلو تقريبا مرحلتان. فلو كان سفره طويلا جاز له الترخص بالجمع بين الصلاتين. طيب يبقى إذن الجمع رخصة في السفر الطويل. لو كان السفر قصيرا يعني أقل من مرحلتين، هل يجوز له الجمع بين الصلاتين؟ لا يجوز له الجمع بين الصلاتين. طيب هل هناك عذر آخر للجمع بين الصلاتين تقديما؟ قالوا نعم، هناك عذر آخر للجمع بين الصلاتين تقديما، وهو المطر، وهذا بالنسبة للمقيم. يبقى الحالة الأولى بالنسبة للمسافر إذا كان مسافرا سفرا طويلا، وأما الحالة الثانية فهي مختصة بمن؟ بالمقيم. فالمقيم يجوز له أيضا أن يجمع بين الصلاتين جمع تقديم بعذر المطر. فلو أنه أراد أن يجمع بين الصلاتين فلا بد من توفر هذا الشرط، دوام العذر إلى تمام الإحرام بالثانية. فلا بد أن يكون المطر موجودا عند تكبيرة الإحرام في الصلاة الأولى، وعند التسليم من الصلاة الأولى إلى أن يشرع في الصلاة الثانية. يبقى في هذه المواضع الثلاثة لابد أن يكون المطر موجودا ليصح له أن يجمع بين الصلاتين بعذر المطر تقديما. وجود المطر عند تكبيرة الإحرام، وعند الفراغ من الصلاة الأولى، وعند الإحرام بالثانية. فلو وجد المطر في هذه المواضع الثلاثة جاز له الجمع. لو انقطع المطر في أثناء ذلك هل يضر؟ لا يضر. لو انقطع المطر في أثناء ذلك فلا يضر. المهم أن يكون موجودا في هذه المواضع الثلاثة: عند تكبيرة الإحرام من الصلاة الأولى، وعند الفراغ من الصلاة الأولى، وعند واستمراره إلى أن يحرم بالثانية. فحينئذ نقول يجوز له أن يجمع بين الصلاتين جمع تقديم بعذر المطر. ثم تكلم المؤلف رحمه الله تعالى عن النوع الثاني من نوعي الرخصة الأولى، وهو جمع التأخير. جمع التأخير قال رحمه الله: فصل: شروط جمع التأخير 2. شروط جمع التأخير 2. قال: نية التأخير. وما معنى نية التأخير؟
يعني تأخير الظهر إلى العصر. عرفنا أن المقصود بجمع التأخير يعني أن يصلي الأولى في وقت الثانية، فيصلي الظهر في وقت الإيش؟ العصر، ويصلي المغرب في وقت العشاء، ويصلي العشاء في وقت الفجر. هل يصح؟ لا يصح. لماذا؟ ليس من صلاة الجمع. نعم، لا يصح له أن يجمع بين العشاء والفجر. طيب يصلي الفجر مع صلاة الظهر؟ لا يصح. طب يصلي العصر مع المغرب؟ لا يصح. أيضا لا يصح. يجمع بين الظهر والعصر في وقت الأولى جمع تقديم، أو في وقت الثانية جمع تأخير، ويجمع بين المغرب والعشاء في وقت الأولى جمع تقديم، وفي وقت الثانية جمع تأخير. انتهينا من الكلام عن الجمع الأول جمع التقديم. يقول المؤلف رحمه الله: قال: وشروط جمع التأخير 2. قال: نية التأخير. قال: نية التأخير يعني تأخير، لابد أن ينوي تأخير الظهر إلى العصر. وإذا أراد أن يجمع بين المغرب والعشاء فينوي تأخير المغرب إلى العشاء. لماذا قلنا لا بد من هذه النية؟ حتى يتمايز يعني من ترك الصلاة الأولى حتى خرج وقتها تكاسلا، وبين من ترك الصلاة الأولى حتى خرج وقتها من أجل الجمع. فالنية يحصل بها التمايز بين هاتين الصورتين. فقد يكون الشخص متكاسلا عن أداء الصلاة حتى يخرج وقتها، فما حكمه عند الله سبحانه وتعالى؟ هذا آثم، وقد أتى كبيرة من كبائر الذنوب. نفس الشخص قد يترك الصلاة الأولى حتى يخرج وقتها، ومع ذلك لا يأثم. لماذا؟ لأنه نوى جمع التأخير. فهمنا كيف؟ فحتى لا يقع في الإثم لا بد من أن ينوي جمع التأخير. ويشترط كذلك، يقول رحمه الله تعالى: جمع التأخير، قال: نية جمع التأخير وقد بقي من وقت الأولى ما يسعها. يعني يشترط أن تكون هذه النية وقد بقي من وقت الأولى اللي هي الظهر أو العصر ما يسعها، يعني كلها، ليس ركعة واحدة. فلا يصح أن هو يأتي بعد أن ضاق وقت الأولى ولم يبقى منها إلا ركعة واحدة مثلا أو لحظة أو دقيقة ويقول سأنتوي جمع التأخير. لا يصح. لابد أن هو ينتوي وقد بقي من وقت الأولى ما يسع هذه الصلاة كلها. طيب، فلو ضاق الوقت الأولى ولم يبق منه ما يسع فعل الصلاة كلها، ولم يكن قد نوى التأخير قبل ذلك، فإنه يأثم فيما لو كان عالما متعمدا. وحينئذ ينبني على ذلك أنه لو صلى الصلاة الأولى في وقت الثانية تكون قضاء مع إثم التأخير. لكن لو انتوى وقد بقي من الوقت ما يسعها فحينئذ لا إثم عليه لأنه انتوى جمع التأخير. هذا هو الشرط الأول. قال رحمه الله تعالى: ودوام العذر إلى تمام الثانية. وهذا هو الشرط الثاني، أن يدوم العذر. وإحنا عرفنا أن جمع التأخير رخصة في السفر الطويل، صحيح؟ فلما يقول ودوام العذر يعني دوام السفر إلى تمام الصلاة الثانية وهي العصر والعشاء. بمعنى أنه إذا أقام في أثناء الصلاة الثانية، يعني لو أقام في أثناء صلاة العصر أو أقام في أثناء صلاة العشاء، صارت الأولى المؤخرة اللي هي الظهر أو المغرب صارت قضاء بلا إثم، صارت قضاء لأنه أقام والعذر لم يستمر. فهمنا كيف؟ لأنه أخرها لعذر، فلهذا قلنا بلا إثم. وعلى هذا نقول لا بد من دوام العذر إلى تمام الثانية حتى تكون بلا إثم وتكون كذلك أداء. ثم تكلم المؤلف رحمه الله تعالى بعد ذلك عن الرخصة الثانية في صلاة المسافر وهي القصر، وذكر رحمه الله تعالى شروطا 7 لجواز القصر في الصلاة. احنا ذكرنا وننبه على هذه المسألة وقلنا أن السفر
له أو فيه رخصتان: الجمع بين الصلاتين وكذلك القصر، والقصر إنما يكون في الصلاة الرباعية المفروضة فقط. فيقول رحمه الله تعالى: شروط القصر 7، والقصر كما عرفنا أن تصلى المكتوبة الرباعية ركعتين. ويقول رحمه الله تعالى هنا: أن يكون سفره مرحلتين. وإحنا عرفنا أن السفر الطويل هو ما كان مرحلتين فأكثر، والمرحلتان 80 كيلو، صحيح؟ نعم. فهذا هو الشرط الأول. فعلى ذلك لو كان أقل من ذلك فلا يصح له القصر في الصلاة. قال رحمه الله تعالى: وأن يكون مباحا. ما معنى أن يكون مباحا؟ ما معنى أن يكون مباحا؟ يعني لابد أن يكون سفره مباحا. نريد الآن أن نستوضح من طلبة العلم، نريد أن نستوضح من طلبة العلم ما المقصود بالسفر المباح. يعني نفهم من كلام المؤلف رحمه الله أن السفر إذا كان واجبا لا يجوز فيه القصر لأنه ليس بمباح. هل نفهم هذا من كلام المؤلف؟ هل نفهم من كلام المؤلف إذا كان السفر مندوبا أو كان مكروها لا يصح فيه القصر؟ نريد أحد يفصل لنا عبارة المؤلف رحمه الله تعالى. طيب، الشيخ أسامة تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا يا شيخ أسامة، تفضل. حياكم الله تعالى. الله يبارك فيك. الذي فهمته ما دام السفر مقصوده أو هو مندوب أو مباح أو حتى مكروه له أن يقصر، لكن إذا قصد به أمرا محرما فالرخص لا تنظم المعاصي. ممتاز ممتاز، أحسن الله عليك، جزاكم الله خيرا. هذا هو المقصود بالسفر المباح. السفر المباح يعني ليس لأجل المعصية، يعني ليس لأجل المعصية. فإذا كان السفر ليس لأجل المعصية جاز القصر فيه. فعلى هذا يجوز القصر في السفر الواجب، كما لو سافر من أجل أن يحج حجة الإسلام. ويجوز القصر في السفر المندوب، كما لو سافر لصلة الرحم. ويجوز القصر في السفر المباح، كما لو سافر من أجل التجارة. ويجوز القصر في السفر المكروه، كما لو سافر وحده. ففي كل هذه الأحوال يجوز له القصر. أما إذا كان السفر لأجل فعل المحرم فلا يجوز له القصر. والعلماء يفصلون في هذه المسألة ويقولون: السفر مع المعصية له صور 3. السفر مع المعصية له صور 3. الصورة الأولى وهو العاصي بالسفر. ما معنى العاصي بالسفر؟ يعني أنشأ سفره لأجل المعصية، كأن سافر من أجل أن يقتل معصوما، أو سافر من أجل أن يسرق المال، أو سافر من أجل أن يشرب الخمر، فهذا لا يجوز له القصر. طيب، لو أنه تاب إلى الله عز وجل في أثناء سفره هل يجوز له القصر في السفر؟ نقول: لو أنه تاب في أثناء السفر وقد بقي من سفره ما يساوي مرحلتين فأكثر جاز له القصر. أما إذا لم يبق من سفره هذه المسافة فإنه لا يجوز له القصر. هذا فيما لو تاب في أثناء هذا السفر. يبقى الحالة الأولى فيما لو أنشأ سفره لأجل المعصية. الصورة الثانية وهو العاصي في السفر. ما معنى العاصي في السفر؟ يعني أنه أنشأ سفرا مباحا وفي أثناء سفره وقعت منه المعصية، اغتاب أحدا من المسلمين، أو أنه نظرا محرما، يبقى هنا عصى في سفره. هل يجوز لهذا أن يقصر في سفره أو في صلاته؟ نعم، يجوز له القصر، لأن سبب الرخصة مباح.
صحيح؟ لكنه عصى، ولا يخلو أحد من إيش؟ من الوقوع. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أحد أذنب أو هم بذنب إلا يحيى بن زكريا. صحيح؟ وكل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. فلو أنه عصى في سفره فهذا لا يمنعه من الأخذ بهذه الرخصة. الحالة الثالثة وهو ما يذكره العلماء بقولهم العاصي بالسفر في السفر. العاصي بالسفر في السفر بمعنى أنه أنشأ سفر مباحا لكن قلب نيته في أثنائه إلى المعصية عياذا بالله. أنشأ سفر مباحا لكن قلب نيته في أثنائه إلى المعصية. سافر لصلة الرحم، قلنا لو أنه سافر لصلة الرحم جاز له القصر، صحيح؟ لكن في أثناء هذا السفر قلبه إلى معصية، قلبه إلى معصية، فهذا يجوز له القصر قبل قلب النية. أما بعدما قلب نيته فهذا لا يجوز له القصر. طيب لو أنه تاب، فهنا نقول لو تاب هذا الشخص جاز له القصر مطلقا. لو أنه تاب جاز له القصر مطلقا، بمعنى أنه لو بقي من المسافة ما يساوي مرحلتين أو كان أقل من ذلك فإنه يجوز له القصر في هذا السفر. فهمنا كيف؟ نعم، لأنه في أول الأمر ما أنشأ سفره إلا لكونه مباحا. فهمنا كيف؟ بخلاف السورة التي سبقت، هو أنشأ سفرا من أجل المعصية. عندما انقلبت نيته لا يعتبر؟ نعم، خلاص يعود إلى ما كان عليه. نعم. قال رحمه الله تعالى: والعلم بجواز السفر، وهذا هو الشرط الثالث للقصر في الصلاة. يعني لابد أن يعلم المصلي بجواز السفر، وخرج بذلك فيما لو رأى الناس يقصرون، وجد أن الناس يصلون الظهر ركعتين فأعجبه هذا الأمر، هل يمكن أن أصلي الظهر ركعتين؟ ففرح بذلك جدا وصلى الظهر ركعتين تقليدا للناس، ولا يعلم ما هو القصر في السفر ولا شيء، فنقول هذا لا تصح صلاته، لأنه اشترط العلم بإيش؟ العلم بجواز القصر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ولكل امرئ ما نوى، وهو لم ينتوي أصلا القصر. قال رحمه الله: ونية القصر عند الإحرام، يعني يشترط كذلك أن ينوي المصلي القصر. ننتبه هنا في القصر لابد أن ينوي مع تكبيرة الإحرام، لكن في الجمع بين الصلاتين لا يلزم. قلنا هذا الأفضل، صحيح؟ فيشترط لجواز القصر أن ينوي المصلي القصر عند تكبيرة الإحرام، يعني مقترنة بتكبيرة الإحرام، فيستحضر بقلبه: أصلي فرض الظهر ركعتين، أصلي فرض الظهر مقصورة، أصلي فرض الظهر صلاة السفر. فعلى ذلك لو لم ينوي القصر مع تكبيرة الإحرام فنقول فهذه الحالة لم يجوز له القصر، ويتعين عليه أن يصليها تامة. فهمنا كيف؟ نعم. قال رحمه الله تعالى: وأن تكون الصلاة رباعية، يعني الشرط الخامس أن تكون الصلاة التي يريد قصرها رباعية، وهي الظهر والعصر والعشاء، فلا يجوز قصر غيرها من الصلوات. قال رحمه الله: ودوام السفر إلى تمامها، ودوام السفر إلى تمامها، يعني دوام السفر إلى تمام الصلاة المقصورة. فلو نوى الإقامة في أثناء الصلاة، أو وصلت السفينة مثلا إلى ما لا يجوز القصر فيه، كأن وصل إلى محل إقامته، فحينئذ يتعين عليه إتمام هذه الصلاة. لو أنه أقام في أثناء الصلاة يتعين عليه إتمام هذه، لأن القصر رخصة في السفر، وهو الآن صار مقيما، فلا يجوز له الأخذ بهذه الرخصة. قال رحمه الله: وألا يقتدي بمتم في جزء من صلاته، وهذا هو الشرط السابع. شرط صحة القصر ألا يقتدي مريد القصر بمتم في جزء من الصلاة، حتى ولو كان في التشهد. طالما اقتدى بمتم لابد أن يصلي الصلاة تامة،
لا يجوز له القصر في الصلاة في هذه الحالة. طيب لو افترضنا حصول العكس، كان هو الإمام ومن يصلي خلفه هو المتم، هل يجوز له القصر؟ نعم يجوز له القصر. والسنة في هذه الحالة إذا قصر في صلاته وخرج منها وانتهى منها فأن يقول أتموا صلاتكم فإن قوم صفر، يعني على سفر، حتى لا يظن من يصلي خلفه أنه سهى في صلاته فسلم من ركعتين فينبهه كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. فرغ المؤلف رحمه الله من الكلام عن صلاة المسافر، فشرع بعد ذلك في الكلام عن شروط صلاة الجمعة، نتكلم إن شاء الله عنها في الدرس القادم بإذن الله عز وجل. وفي الختام نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا وإياكم ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن يجعل ما قلناه وما سمعناه زادا إلى حسن المصير إليه وعتادا إلى يمن القدوم عليه، إنه بكل جميل كفيل وهو حسبنا ونعم الوكيل. صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.